اليوم يا اخوان راح العب ماينكرافت، ولكن العالم كله anvil. اي خطا اسويه اكسر ال anvil، احط بلوكه، العالم حرفيا راح ينتهي. بس عندي هناك قرية، لازم نروح القرية عشان اجمع لي خشب، وايضا ان شاء الله انه ما في احد يسوي خطا ويطيحنا برا العالم. حرفيا يا اخوان الخطا ما اتوقع انه راح يكون من عندي، راح يكون من القرية هذه. القرية هذه ممكن تسبب لنا مشكلة. يا تكفى يا المزارع، ارجوك لا تزرع، لا تزرع ارجوك، احنا شبعانين معنا اكل لين الليل. تكفون يا اخوان لا تسووا شيء يا شباب، في قطاوه هناك، في اشياء خنزير، لا تسووا شيء. دقيقة شباب اصبر، خلونا نجمع كمية خشب، خلونا نقعد. لا دقيقة، انحشر يا عيال العالم. لا مت والله يا عيال، ما اقدر اسوي شيء حرفيا، العالم انت. مين اللي خرب؟ مين اللي كسر؟ مين؟